بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه تحية من أعضاء وكافة طاقم نادي المنارة التربوي. اليوم سنقوم بشرح درس أول في الأورثوغراف تحت عنوان le pluriel des noms qui se termine par AIL, AL ou bien E ou bien OU، يعني الجمع تاع ديك الكلمات اللي كيساليو AIL ou AL ولا EU ou bien OU. دونك كيف ما شفنا في الدروس نتاعنا ان شاء الله، فأي كلمة كيف ما كانت فالجمع ديالها كيكون en ajoutant le S، يعني كنضيفو ليها S. Donc de manière générale on forme le pluriel des noms en ajoutant un S à la fin d'un nom. يعني بصفة عامة باش ندير الجمع ديال أي كلمة كيف ما كانت كنزيد لها لا مارك دو بلوريال اللي هي معروفة اللي هي S. المثال اللي عطاونا ان اللي عندنا قدامنا ان جور في الجمع دي جور، لاحظوا هنا زدنا اس. ولكن كاينين حالات خاصات اللي تنخرجوا فيها على هذه القاعدة العامة. Donc il existe des exceptions à cette règle en fonction de la terminaison d'un nom. يعني كاين حالات خاصة فيما يخص الجمع اللي هو اس. بين هذه الحالات الكلمات اللي كيساليو ا اي ال او لا اللي كيساليو ا ال ولا اللي كيساليو او يو او بيان او. بطبيعة الحال كاين حالات اخرين ولكن ما نخرجوش على الدرس، نشوفوا اللي هما الموضوع ديالنا، يعني 4 ديال الحالات. الحالة الأولى غادي نطرقوا فيها وغادي نشوفوا le pluriel des noms en ou. ça veut dire الجمع ديال الكلمات اللي كيساليو ب ou. Donc les mots terminés par ou au singulier forment leur pluriel en ou, o u s. donc كنزيدو s. هذه هي الحالة العامة، c'est en général. en général يعني أي كلمة كتسالي ب ou فالجمع ديالها كنزيدو s في la fin. Par exemple, un trou au pluriel on dit des trous avec s. un trou يعني حفرة. d'accord. mais كاين des cas particuliers، كاينين حالات خاصين des particularités. هادوك الحالات الخاصين في الجمع ديالهم كتكون عندنا x بدل من s. d'accord. par exemple bijoux، un bijou au pluriel des bijoux. un caillou au pluriel des cailloux avec le x طبيعة الحال. un chou au pluriel des choux avec x. un genou des genoux avec x. un hibou des hiboux avec x. un pou des poux avec x. et enfin un joujou au pluriel on dit des joujous avec x. donc شنو خصنا نضبطو هنا في هذه الحالة؟ اي كلمة كتسالي ب او فاوتوماتيكمون الجمع ديالها هو اس. ولكن كاين 7 ديال الحالات خاصين اللي خصنا نحفظوهم باش نبقاو نذكروهم في جميع الحالات، والكلمة اللي كتعطانا كنقارنوها مع هاد 7. سي الا كاينه في هاد الحالات 7 كنديرو اكس في الجمع، سينو راه غادي نديرو اس. ندوزو الكلمات اللي كيساليو لينا او يو. دونك قاعدة كتقول أن les noms terminés par EU au singulier forment leur pluriel en EUX. يعني أي كلمة كتسالي ب EU فالجمع ديالها غادي نضيفو لها فقط واحد X صغيرة. exemple مثال un jeu des jeux. d'accord. un feu des feux avec X. يعني كلشي الكلمات اللي كيسالي ب EU الله يرحم الوالدين كندير لهم إكس في الجمع ديالهم، سي كلير. ولكن عندنا كما في المثال الأول أو كما في الجزء الأول من الدرس كاين حالات خاصة اللي الجمع ديالهم كنديرو بدل ما نديرو إكس كنديرو إس. باغ إكزومبل هاد الحالات هما بلو
pneu et lieu le poisson. هادو كياخدو اس في الجمع ديالهم. ندي le lieu واحد الحوته سميتها le lieu au pluriel on dit des lieux avec s ماشي داك lieu اللي كيعنيو به المكان. داكوغ كيفاش تفرقوا من خلال المعنى ديال الجمله. داكوغ من خلال le contexte de la phrase. aussi bleu يعني الازرق au pluriel on dit des bleus avec s et aussi pneu au pluriel on dit des pneus pardon avec s. donc نحفظوا هاد ثلاثه الحالات et c'est tout. si le mot اللي عطاونا كاين في هاد ثلاثه الحالات راه غادي نديروا ليه اس في الجمع وإلا ما كانش بطبيعه الحال غنديروا اكس. سي كلير. ندوزو للمرحله الثالثه من الدرس اللي هو le pluriel des noms en al, les mots qui se terminent par al. Les mots terminés par al au singulier forment leur pluriel en aux. donc c'est en général هذه الحالة العامة أي كلمة كتسالي بال في الجمع on remplace كنعوضو هذيك al ب aux. مثال exemple un journal. لاحظوا هاد al كنحيدوها كاملة وكنديرو بلاصتها aux. un journal des journaux. ولكن كاين حالات خاصة أخرى اللي ما كنحيدوش al وإنما كنخليوها وكنزيدو فقط كنزيدو فقط s. par exemple le bal في الجمع كنقولو les balles avec s. le carnaval pluriel on dit les carnavals avec s. وهكذا مع هاد الخمسة 1 2 3 4 5 ديال 6 ديال الأمثلة. donc هاد ces mots font leur pluriel en als. le bal, le carnaval, le festival, le chacal, le régal et le récital. آخر جزء في درسنا تاع اليوم هو le pluriel des noms en ail pardon خطأ في العنوان en ail. Les mots terminés par ail au singulier forment leur pluriel en ails. أي كلمة كتسالي ب ail au pluriel نزيدو لها فقط s. مثال un portail خليوها كيف ما هي ونزيدو لها s. des portails طبعا الحال الجمع ديال un هو des. c'est un article défini. sauf les noms. هاد لي نو حتى هما عندهم قاعدة خاصة بهم وهادو اللي كيتسموا لي زيكسيبسيون ولا الحالات الخاصة حيت تنحيدو هاد ail وكنديرو بلاصتها aux. donc un bail pluriel des beaux, un corail des coraux, un émail des émaux et ainsi de suite. donc il suffit نحفظو هاد الحالات السبعة وغنضبطو القاعدة. donc أي كلمة من هاد السبعة راه في الجمع كنديرو aux. سينو إلا ما كانتش هنا راه غادي نخليو الكلمة كيف ما هي ونزيدو لها فقط اس كيف ما هو وارد في المثال عندنا. هذا الجزء الأخير. دونك انتهى الشرح. نشوفوا بعض الأمثلة أو دي زيكزارسيس تمارين اللي ممكن تساعدنا. دونك التمرين الأول بطبيعة الحال كيتمحور حول هذا الدرس دائما. السؤال الأول quel est le pluriel correct des noms suivants. شنو هو الجمع الصحيح ديال الكلمات التالية. عندنا un travail. واش الجمع des travaux ولا des travail. نسولو راسنا هاد ان ترافاي واش كاينه في دوك الحالات الخاصه اللي شفنا اللي سبق لينا شفنا في الدرس. ها اش بان لكم كاينه. دونك قاعده كتقول ان الكلمات اللي كيساليو ب ail ف كنديروا لهم aux. دونك الجواب الجواب صحيح. نمر الى السؤال اخر. السؤال الموالي أو ندوزو سؤال الموالي. إذن السؤال الموالي يقول le festival
شنو الجمع ديال هاد الكلمة؟ واش لي فيستيفال او بيان لي فيستيفو؟ دونك هادي كاينة في الحالات الخاصة ديال ال. دونك الجمع هو لي فيستيفال. السؤال الموالي، ان فيتراي واش دي فيترو ولا دي فيتراي؟ شوفوا معايا دي فيترو. هكذا السؤال الموالي، ان سينيال دي سينيو او بيان دي سينيال؟ واش كاينه في الحالات الخاصه شاكال كارنافال ما كايناش، دونك اون دير دي سينيو، نقولوا دي سينيو. وهكذا السؤال الموالي، ان ديتاي واش ان ديتاي الجمع ديالو دي ديتاي او بيان دي ديتو؟ كايناش في الحالات لا، دونك اس ان ديتاي دي ديتاي. وهكذا الى أن منتهية من هاد المرحلة ديال الأسئلة متعلقة بهذا الدرس. بطبيعة الحال هناك مجموعة من الأسئلة نمشيو معاهم وحدة بوحدة. ان بوكال دي بوكو، ان شاكال دي شاكال، un portail des portaux, un cristal des cristaux, un éventail des éventaux, un épouvantail des épouvantails, un rail des rails, un corail des coraux, et ainsi de suite. Voilà. نتمنى نكونوا وفينا في هذا الدرس، نتمنى الاستفادة، نتمنى لكم النجاح إن شاء الله.